واخيرا صار الايفون يسجل مكالمات، مو بس يسجل مكالمات، هواي اشياء انضافت له بالتحديث الاخير اللي هو iOS 18. هذا التحديث راح ينزل بشهر ديسمبر. هواي اشياء راح نشوفهن موجودات بال iOS 18، مثل الواجهه، مثل الحاسبه، تغيير بالفلاش، الايقونات. تابع وياي، خلينا نشوف شنو الاضافات اللي اجت بال iOS 18 بالتحديث القادم من شركة ابل اللي هو iOS 18. This call will be recorded. تقدر تسجل المكالمات، راح تكون عندك ايقونة التسجيل على اليسار بالاعلى، وبعد ما تنتهي المكالمة تفتح الملاحظات وراح تشوف كل مكالمة وحسب التاريخ مالتها. اول مرة تطلق شركة ابل تسجيل المكالمات على اجهزة ابل. الحمد لله، الله يسلمك حبيبي. ان شاء الله بخير، مشتاق لك انا. الحمد لله، شو عندك؟ بس ملاحظة جدا مهمة، راح يعطي انذار للشخص المقابل انه تم تسجيل المكالمة.